Bonjour mes amis, ça va? Aujourd'hui avec la lettre C. اليوم هندرس مع بعض حرف C. Et on a une question très importante. ومعنا سؤال مهم أوي. Est-ce que vous savez les différents sons de la lettre C? هل نعرف الأصوات المختلفة لحرف C? Ici dans cette vidéo, on va étudier les différents sons de la lettre C. في الفيديو ده هنعرف الأصوات المختلفة لحرف C. On va commencer. يلا. La lettre C. حرف C اللي معانا النهارده احنا بنشوفه بالشكل ده C. Mais on prononce ولكن احنا بنقرأ مرة ممكن نقرأه on prononce ce نقرأه بالصوت ce ومرة تانية on prononce K بنقرأه بالصوت K. Donc la lettre C a deux sons عنده صوتين ce et K عنده صوت ce صوت ال K. نتعرف مع بعض امتى اقرأ ده وامتى اقرأ ده. يلا بينا. Maintenant, on voit la lettre C comme ça. احنا بنشوف lettre C زي كده. Et on prononce ce. quand on voit امتى نقرأه بالشكل ده. لو جاي بعديه واحد من الحروف المتحركة الثلاثة دول E, I, Y. أو لو جاي تحتيه CD. هنقرأ ازاي؟ ce, si, si. وهنا برضو CD هتخليني أقرأه ce. في الإكزامبل cerise. شايفين؟ ce cerise الكرز. glace glace. شايفين؟ glace. cinéma cinéma. citron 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 بمعنى الليمون. cycle cycle. cygne cygne. français français. garçon garçon. إذا هنا قرأنا la lettre C بالصوت بتاعه اللي خرج منه اللي هو س في جميع الأمثلة اللي مرت علينا. إذا لو جاي بعد E, I, Y أو تحتيه CD بنقول س وده زي ما شفنا في جميع الأمثلة اللي مرت علينا. Autrefois مرة تانية إذا la lettre C on prononce ce لو جه بعديه واحد من الحروف المتحركة زي ما لسه قايلين ce si si و CD. طب ده بيساوي بالظبط في نطق حرف ال S. on voit S ou double S أو double S مع بعض on prononce ce. تمام. نشوفها زي كلمة salade salade. tasse tasse. sable sable. يبقى ده ملخص حرف C امتى بنقرأه ce. Maintenant avec la lettre C mais on prononce C K. on voit C بنشوفه C mais on prononce K ولكن احنا بنقرأه K. ازاي؟ لو جاي بعديه واحد من الحروف المتحركة الثلاثة اللي معايا دول هنا هقول K. يبقى لو جاي بعديه الأ هقول K. O هقول كو. U هقول Q. أو لو جاي دوبل سي ورا بعض لو دبل سي ورا بعض اتنين مع بعض كده دوبل سي أو جاي بعديه كونسون أيا كان نوع RST أي نوع يبقى سي بلس كونسون جاي بعديها كونسون أو سي بعديها سي تانية. نشوف الإكزامبل زي كلمة كادو كادو الهدية. زي كلمة كانار كانار البطة. زي كلمة كوكا كوكا الكوكا. زي كلمة كولومب كولومب. زي كلمة كوب كوب المكعب. طيب نشوف معانا هنا السي لو جاي في آخر الكلمة ساك ساك جاي في آخر الكلمة نطق كا. طيب كريون جاي بعديه كونسون اهو كريون جاي بعديه كونسون يبقى نقول كا كريون. طيب جاي بعدينا شايفين هنا مهم قوي جاي بعديه lettre C والسي هنا كونسون يعني ساكن فنقول accent accent. طب هنا جاي بعديه برضو اهي سي تانية اهي بنقول accident accident الحادث
accident. شايفين اختي هنا accident اللي هي الحادث. Donc la lettre C on voit C mais on prononce K. لو احنا بنشوفه C ولكن بنقرأه K. لو جاي بعديه تاني تأكيد واحد من الحروف المتحركة الثلاثة زي ما قلنا قبل كده هنقول K كو كيو، أو لو جاي حرف ساكن بعديه سواء كان C مكررة أو أي حرف غيره. طيب بيساوي معايا هنا لو مامسون اللي هو نفس الصوت اللي طالع من لا لتر كا، يعني لو لا لتر كا لقيته هلاقي منه برضو البرونونس اون برونونس كا، زي كلمة كوالا، زي كلمة كانابي، زي كلمة كيوي، نفس الصوت معايا هو من لتر كا، بنقول كيوي كانابي كوالا. Maintenant quand on voit C plus H، لو لقينا C معاها على طول حرف ال H on prononce ش. comment؟ لو مع كل الحروف بقى المعايا المتحركة بتختلف الصوت، بقول ش شا شي شو شو. طيب زي كلمة شوفال، زي كلمة شا، زي كلمة verb chanter يغني، زي verb chercher بمعنى يبحث. إذا la lettre C plus H يعني الاثنين بيكونوا ورا بعض على طول CH بيجيلي بصوت ش، يبقى هنا ش شا شي شو شو. Maintenant on peut lire. نقدر نقرأ دلوقتي لي ces phrases. اقرأ الجمل. Première phrase ce garçon est français. Ce garçon est français. Le chat est sur le canapé. Le chat est sur le canapé. Le cheval boit de coca. Le cheval boit de coca. Le cygne nage dans la mer. Le cygne nage dans la mer. Le chien marche vite. Le chien marche vite. Merci beaucoup de vous entendre. شكرا جزيلا لاستماعكم، وإن شاء الله في الفيديو القادم on va étudier comment on prononce deux voyelles. هندرس مع بعض ازاي ننطق أو نقرأ صوتين مع بعض، اتنين متحركين مع بعض هيطلعوا لي صوت واحد. أتمنى يكون الفيديو حاز على إعجابكم. ميرسي، أو ريفوار.